صفحة 56 دي تمارين على العمر عن الألت. صفحة 55 حلينا على السؤال عن البفندن عن الحال. دلوقتي هنحل عن دم ألتر أو الألت عن العمر. لما كنا بنسأل عن الحال بنقول wie geht's dir. لو بنسأل حد عارفينه أو كده مش صيغة احترام، صيغة عامة عادي. لو بنسأل بصيغة احترام هنقول wie geht's Ihnen. لازم Ihnen عشان لو بنتكلم بصيغة احترام. دي السؤال عن الحال. طيب السؤال عن العمر هنقول ايه؟ لما أسأل حد عن عمره هقوله wie alt bist du. دي لما أسأل حد عن عمره. لما أسأله بصيغة الاحترام هقوله، نفرق هنا بين صيغة احترام والصيغة العادية. هقوله wie alt sind sie. دي كده السؤال عن الحال والسؤال عن العمر. دي هتكون تمارين على العمر. نمرة 1 بيقول ميلر ist نقط Jahre. عايزين هنا رقم بقى، يعني Jahre alt، المفروض في alt هنا عشان اقول ميلر بيكون عمره كذا. 12 عندنا الرقم الوحيد هنا 12. طيب نمرة 2 بيقول ich نقط نور 1000. المفروض انا عندي 1000، عندي 11 سنة. يعني المفروض اقول ich bin تصريف الفعل زين هيبقى مع ich هيكون بن اللي هي دي بن. كده خدنا دي وخدنا دي. طيب نمرة عندنا بيقول wie نقط ist dein Onkel. ich weiß nicht vielleicht 45. الرقم ده لسه مش هتاخدوه، لسه ما خدتوش سوري. فيما معنى السؤال بيقول عايز يعرف، بيقول عمر أنكل، طبعا خدناها يعني خال أو عم، عمره قد ايه. ده معنى السؤال ده. طبعا عندنا الشرطة دي معناها ان اتنين بيتكلموا. رد قال ich weiß nicht، انا مش عارف. vielleicht يعني ربما، يعني ربما يكون عنده مثلا 50 سنة، وهنا بيخمن بس كده، لكن هو قال هنا مش عارف. يبقى لما سأله قال له ايه هنا؟ wie alt. لما بسأل عن العمر بسأل بalt. طيب نمرة 4 نقط du 16 17. هنا بقى في اللي هو ايه، بيتشاوروا في دو. هنا عندنا الفعل معاها هيكون best. du bist 16 او best du، عكسوها عادي جدا. best du 16. رد قال لأ 17. هو جاب الرقمين اللي فيهم تغيير اصلا، اللي هو فيه هنا en اتحذفت طبعا، والاس هنا بتتحذف لما بنضيف الرقمين على بعض. عنده 16؟ لا ده عنده 17. يبقى بيست عشان اتصرفت مع ايه، مع دو. طيب نمرة 5 فراو كارن في الت. هنا بقى بصيغة احترام. في الت ايه ايرزون. هو هنا مش هنتكلم بصيغة احترام بقى زي ليه بقى، لان احنا بنتكلم عن ايرزون، عن الابن ايرزون. يبقى هنتكلم عادي بصيغة الاست. نور 10 مناطق، هو عنده بس 10 شهور. يبقى خدنا دي طبعا، يبقى فاضل لنا است. نشوف التمرين التاني. عندنا برضو كلمات وهنكمل هنا مكان النقط. نمرة 1 بيقول نقط است أحمد 17 Jahre alt، عنده 16 سنة. يبقى سأل السؤال عن العمر بإيه؟ بفي ألت. هناخد دي في ألت.
نمرة 2 بيقول ich bin 15 نقط alt. على طول لازم يهغي alt، الرقم يهغي alt أو يهري alt، يبقى يهري alt. قلم بايظ أصلا، يبقى خدنا دي. طيب نمرة 3 بيقول her hands، هنا صيغة احترام في alt نقط زي، هو كده كده كاتب زي، في alt ايه زي بقى؟ زند، عشان اتصرفت مع زي اللي هي صيغة الاحترام. طيب نمرة 4 بيقول في alt نقط دو، رد قال 20 سنة. هنا سأل عن العمر، يعني هنا 20، سأل عن العمر قال ايه بقى؟ هنا في دو، يبقى ناقصنا، احنا طبعا خدنا زند، في دو يبقى ناقصنا بيست اللي هي دي، يبقى بيست. عمرك ايه؟ هنا بيكلموا بالصيغة العادية مش بصيغة الاحترام. طيب نمرة 5 بيقول منى ist 13 Jahre alt. لازم الاتنين دول مع بعض، يهغي alt، كنت هكتبها بس خلاص يعني هي موجودة، يهغي عندنا اخر حاجة alt. احفظوهم الاتنين دول دايما، لازم يجوا مع بعض، الرقم ويهغي alt، ما بيمشوش من غير بعض، لازم مع بعض. يهري alt، عمري كذا. طيب نشوف التمرين التالت اللي هو ده بقى على المحادثة، محادثة صغيرة كده. الصفحة اللي فاتت كان جايب عن السؤال عن الحال، محادثة أو محادثتين تقريبا عن الحال بفندن، لكن دلوقتي جايب عن الاتنين مع بعض. يعني هنا المحادثة دي هنتكلم عن الحال بفندن، وهنتكلم عن العمر. طيب ارجنزن زي ديالوج، طبعا اللي هو هنكمل الديالوج ده او المحادثة دي. عندنا و بي طبعا كالعادة. هالو أنتون، هو هنا سأل سؤال، رد عليه بي قاله دانكي جود، شكرا أنا كويس. المفروض هيسأله سؤال، هيبقى يعني نفس الرد اللي هو وانت كمان. طيب هنا السؤال عن الحال قلنا في جيتس دير، هنا مفيش حاجة بتدل ان هي دي صيغة احترام، فمش هنتكلم بإين، هنتكلم بالصيغة العادية عادي جدا. يبقى هالو أنتون في جيتس دير دانكي جوت und dir، يبقى في جيت اس، ممكن نعمل شرطة كده ونكتب الاس عادي بس كده عشان تتوضح اكتر. دير طبعا هنا قال له دانكي جوت، شكرا انا كويس وانت كمان، und dir. طيب رجع تاني اللي هو اول واحد، قال له auch gut، انا كمان كويس. auch دي معنى ايضا او انا كمان، auch gut انا كمان كويس. زجمل، زجمل دي عدت علينا كذا مرة قبل كده، قلنا معناها قولي، اخبرني، اخبرني. انا كمان كويس قولي. هيسأله هنا ايه الخطوة التانية؟ هو سأله عن الحال، يبقى فاضل ايه؟ هيسأله عن العمر. ليه بقى؟ ايه اللي وضح او بين ده؟ اللي هو قاله 18، عندي 18 سنة. أخت 10 Jahre alt، عندي 18 سنة. يبقى هنا سألوا عن العمر، بس سألوا بنفس الصيغة برضو اللي هو الصيغة العادية مش بصيغة الاحترام. يبقى هيقول له ايه؟ في alt bist du، دي بقى هنقول فيها دو عادي مش هنتكلم بدير. طيب يبقى هنقول في alt bist du. رد قال انا عمري 18 سنة، اكيد هيقول له وانت كمان، نفس اللي احنا عملناه هنا، يبقى und du. ما ينفعش نقول und dir، und dir دي بس في حالة السؤال عن الحال.
رد عليه قاله ich bin 16 وسكت. ممكن أقول يهري alt. يبقى نعيد تاني. Hallo Anton, wie geht es dir? Danke gut. Und dir? Auch gut. Sag mal, wie alt bist du? 18 Jahre alt. Und du? Ich bin 16 أو 16 Jahre alt. يعني أهلا يا أنطون، كيف حالك؟ أنا كويس شكرا. وانت كمان كيف حالك؟ رد قال أنا كويس، أنا كمان كويس. قال قولي عمرك قد ايه؟ عندك كام سنة؟ رد قال له أنا عندي 18 سنة. وانت عندك كام سنة؟ رد قال أنا عندي 16. بس كده المحادثة خلصت. وكده خلصنا صفحة 56 تمارين على البفندن والعمر. Auf Wiedersehen.